دقينا لهم قالوا الجديد بدل الألو. الجديد جديد جديد وربحوا معنا. مبروك. الله. وانتو كمان بعد عندكم مجال لتربحوا كل نهار وكل الليل. عليهم فقط يردوا بالجديد. وخلوا عينكم على الجديد ومعنا الربح أكيد.